مرحبا، السلام عليكم. قبل ما نحكي بنصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. تفرجوا على المسبحة بعدون نشرح عنه، بس تابعوا الفيديو للأخير. هاي المسبحة مقشورة، هاي مسكي ألماني، الخراطة عسملية، خراطة القسطة غالب مقشورة، هيك كان لونها الأساسي قبل ما تنقشر. بعدها انقشرت بالأيام ترجع بتغلف. هاي راح نطلع لبرا نشرح عنه، عن المسبحة. ها. هاي هي المسبحة، شرابة فضة 9.25. بس اللمبة عم بترج. خراطة القسطة غالب، مسكي ألماني أنتيك أنتيك. هاي خراطة القسطة غالب، وأكيد مبينة عليكم. هاي الإمامة، وهي لون الإمام، بوز الإمامة. شايفين قياسها 16 ميلي القياس، مسكي ألماني أنتيك، قياس طول 16 عرض 16، جل، قطعة من نوادر الأرض. أنا عارضها هاي ب1000 دولار، عارضها ب1000 دولار. شايفين قطعة من نوادر الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد. وعرقة دمار، بس أنا عم بصور هلا هيك عرقة، وقت اللي بدي حدا ياخذها بضويله على العرق، العرق كلن ظاهر. شوفوا قطعة من نوادر الأرض، قطعة روعة. أنا عارضها ب1000 دولار. فواصل فضة 9.25 كمان قديمات، بس المسبحة أنتيك. شوفوا راح نروح على ضوء اليوبي. شايفين هلا مثلا هيك أول شي بدها تاخذ لون، يصير لونها هيك، بعدها بتباشر التغليف اللي هو التكليس، بتصير المسبحة هيك. شايفين؟ أنا عارضها ب1000 دولار. اللي حابب يقتني هيك مسبحة يتواصل على الرقم اللي موجود بعنوان الفيديو. لهون وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله والبركاته.